السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. بالنظر إلى حجم الكون وعمره فلا عجب أن البشر خدشوا السطح فقط عندما يتعلق الأمر بفهمه، فيمكن لعلماء الفلك الإجابة على العديد من الأسئلة حول الفضاء، ولكن هناك بعض الألغاز التي قد لا نحلها أبدا. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أسئلة في علم الفلك لم يتم حلها. 10. كم عدد الكواكب الشبيهة بالأرض هناك؟ يوجد في نظامنا الشمسي الصغير وحده 8 كواكب، وربما التاسع لم يتعقبه أحد بعد. من بين هؤلاء الكواكب كوكب الأرض، وهي الوحيدة التي نعيش عليها. وعندما نوسع بحثنا إلى ما وراء هذا النظام الشمسي لم يكن لدينا أي حظ في العثور على علامات الحياة في عوالم أخرى حتى الآن. لكن كم عدد العوالم التي نتحدث عنها، أو كم عدد الكواكب الموجودة التي يمكن أن تدعم الحياة؟ لا يستطيع العلم الإجابة على هذا السؤال، لأنه مستحيل حرفيا مع مستوى التكنولوجيا المتاحة حاليا. الكون ضخم للغاية، حيث يبلغ عرضه حوالي 92 مليار سنة ضوئية، فإن البحث في كل هذه المساحة يجعل الأمر كأنك تود العثور على إبرة في قومة قش، وليس لدينا طريقة لمعرفة عدد الكواكب الموجودة بالضبط. ولكن يمكننا عمل بعض التخمينات. فيمكنك البدء بافتراض عام حول النجوم، فيجب أن يكون لكل نجم كوكب واحد على الأقل. وبما أن لدينا 8 كواكب نعرفها، وإذا كان هناك 100 مليار مجرة في الكون، فنحن بالفعل يصل عدد الكواكب إلى 100 مليار. لكن المجرة تتكون من العديد من الأنظمة الشمسية، ويقدر عدد النجوم في كل مجرة بمليار تريليون نجم. فنحن الآن في أرقام كبيرة لدرجة أنها بالكاد منطقية، ولكن لا يستخدمها أحد في محادثة عادية. الحسابات على ذلك تصل إلى 70 كوينتليون كوكب، وهذا الرقم هو 7 متبوعا ب20 صفرا. ومن غير المعروف تماما عدد هؤلاء الذين يمكن أن يكونوا شبيهين بالأرض، أو ما إذا كان أي منهم كذلك. لقد حددنا عددا صغيرا جدا من الكواكب الخارجية التي تفي ببعض المعايير التي نعتقد أنها ضرورية للحياة، حجمها والمسافة من نجمها وما إلى ذلك. ولكن هذا عدد صغير بشكل مخيف، ولا يوجد حتى الآن ما يشير إلى أنها تعج بالحركة مع الحياة. 9. كيف تنفجر النجوم؟ عندما يحترق النجم نفسه بشكل أساسي ستظهر بضع نتيجتين محتملتين. قد ينهار نجم ضخم بدرجة كافية تحت ثقل وزنه ويشكل ثقبا أسود، والنجوم الأخرى تتحول إلى مستعر أعظم. وهو مفهوم يجب أن يكون عشاق الخيال العلمي على دراية به بما يكفي لفهمه على المستوى الأساسي. يحترق النجم ويتوسع بشكل عملاق أحمر، ويستمر في التوسع حتى ينهار، ثم تتوسع النيوترينوات في قلب النجم بسرعة، وتحدث انفجارا كارثيا في مستعر أعظم. ولم يحالف الحظ العلماء في حدوث مستعر أعظم عند تزويدنا بالبيانات التي يمكن ملاحظتها لدينا في النموذج الحاسوبي. تنهار نجوم الكمبيوتر، وهذا كل شيء. جاذبيتها تجعلها تتسنى على نفسها، وهذا هو اللغز المركزي للمستعر الأعظم. إذا حصل النجم على جاذبية هائلة جعلته ينهار، فكيف يمكن أن ينفجر إلى الخارج بهذه القوة؟ حقيقة أن بعض النجوم تفعل سوبر نوفا، وبعض النجوم لا تزال محيرة. من المفترض أن نفتقد القليل فيما يتعلق بما يجري داخل نجم يحتضر، لكن الصورة لا تزال غير واضحة في الوقت الحالي. 8. ما هي الطاقة المظلمة؟ عندما اكتشف العلماء لأول مرة أن الكون يتسع بوتيرة أسرع مما اعتقدوا، أثار ذلك سؤالا خطيرا: من أين تأتي هذه الطاقة؟ يحتاج الكون المتوسع إلى قوة من مكان ما، وبقدر ما نعلم لم يكن هناك طاقة كافية للسماح بحدوث ذلك. يمكن أن يساعد مفهوم الطاقة المظلمة في تفسير الكون من ألغاز الكون، فمن المؤكد أن يكون هناك شيء ما يسمح للكون بالتوسع كما حدث. واستنادا
إلى ما نعرفه عن كتلة الكون يجب أن يكون الكثير منها هناك أيضا، لذا فإن مفهوم الطاقة المظلمة هو طريقة جيدة لشرح سبب توسع الكون بالطريقة التي يتوسع بها، لكن المشكلة تكمن في عدم معرفة أحد ما هي الطاقة المظلمة أو من أين تأتي. إنها إجابة لسؤال واحد، لكنها تطرح العديد من الأسئلة التي لا يزال يتعين حلها. 7. من أين يأتي ضوء الكون؟ ربما يفكر معظمنا في الفضاء على أنه مظلم ذو خلفية سوداء جميلة مع وجود نقاط ضوئية فقط بفضل النجوم البعيدة، لكن هناك العديد من الضوء في الكون أكثر مما تعتقد، وحتى الآن لا أحد متأكد من السبب. غادر مسبار نيو هوريزونز التابع لوكالة ناسا نظامنا الشمسي وتوجه إلى الكون قبل بضع سنوات، وفي الطريق حاولت وكالة ناسا تصفية جميع مصادر الضوء المعروفة لإلقاء نظرة على مدى سطوع الكون حقا. انتهى بهم الأمر أنه تبقى نصف ضوء الخلفية، والضوء قادم من مصادر غير معروفة، ومن المحتمل أن يكون الضوء مجرد خدعة، والسبب في ذلك هو المسبار نيو هوريزونز الذي رأى ذلك بسبب مشكلة تقنية، أو من الممكن أن يكون الكون مشرقا حقا لأسباب غير معروفة حتى الآن. على أي حال، نصف الضوء الموجود في الكون ليس له مصدر معروف على حد علم العلماء الآن. 6. ما يتكون منه معظم الكون؟ هناك الكثير من الأشياء في الكون، وهذه الأشياء لها كتلة كبيرة. إذا كنت ستقوم بتخمين سريع، فمن المحتمل أن تفترض أن جزءا كبيرا من كتلة الكون يتكون من أشياء مختلفة، سواء كواكب أو نجوم وخلافه من هذه الأنواع من الأشياء، ولكن من المعتقد أن المادة تشكل على الأكثر حوالي 10% فقط من الكون، وتشير بعض التقديرات إلى انخفاضها بنسبة تبلغ 1%، ويعتقد أن 90% إلى 99% المتبقية من الكون مكونة من شيئين فقط، الطاقة المظلمة والمادة المظلمة. فإذا كانت المادة تمثل 5% من الكون، فإن المادة المظلمة هي 25%، والطاقة المظلمة تشغل 70% الأخرى. وكما نعلم، نحن لا نعرف حقا ما هي الطاقة المظلمة، نظرا لأننا لسنا متأكدين مما هو بالضبط بقية الكون، فليس لدينا أي فكرة عن الكمية التي يتكون منها الكون. 5. من أين تأتي الثقوب السوداء الهائلة؟ الثقوب السوداء أشياء خادعة لأسباب أكثر مما تعتقد. لقد جعلهم الخيال العلمي معروفين إلى حد ما، وفي بعض المستويات الأساسية يفهم معظم الناس أن الثقب الأسود هو جسم نجمي فائق الضخامة به جاذبية كبيرة لدرجة أن الضوء لا يستطيع الهروب منه. ربما سمعت حتى أن ثقبا أسودا يتشكل عندما ينهار نجم على نفسه، لكن يبدو أن هذا صحيح فقط في بعض الأحيان. توجد الثقوب السوداء الهائلة في وسط العديد من المجرات، ويمكن أن يكون للثقب الأسود الهائل كتلة أكبر بعشرات الملايين من المرات من كتلة شمسنا. الآن ليست شمسنا أكبر نجم في الكون بأي حال من الأحوال، لذلك عندما ينهار نجم أكبر بكثير فيمكن أن يصنع ثقبا أسودا كبيرا، وعلى مدى ملايين السنين يمكن أن يستمر هذا الثقب الأسود في جذب كتلة أكبر ويظل أكبر. مشكلة الثقوب السوداء فائقة الكتلة هي أن كتلتها كبيرة جدا استنادا إلى عمر الكون وما نعرفه عن كيفية تشكل الثقوب السوداء ونموها، فإن هذه الثقوب الفائقة الكتلة لا معنى لها، فلا ينبغي أن يكونوا بالحجم الذي هم عليه الآن. ربما تشكلت مع خلق الكون، أو ربما يأكلون ثقوبا سوداء عملاقة أخرى ويخرجون عن نطاق السيطرة، فلا أحد يعرف حقا سبب كونها كبيرة هكذا، أو حتى يعرف كيف يمكن أن تصبح كبيرة. 4. ما الذي يسبب انفجارات الراديو السريعة؟ الاندفاع السريع للراديو هو صورة سريعة بشكل ملحوظ على الشاشة الكونية، يمكن أن تستمر لمدة ملي ثانية أو 2 فقط، وتنشأ من مكان بعيد عن مجرتنا. إنها نبضات راديو من أصل غير معروف، وهي محيرة من وجهة نظر علمية. يمكن أن ينتج انفجار واحد يدوم أقل من ملي ثانية نفس القدر من الطاقة التي تنتجها الشمس على مدار عدة أيام. في غضون 20 يوما لاحظ العلماء حوالي 1000 من
من هذه الدفقات، ثم تتبعوا 15 فقط منها إلى المجرة التي أتوا منها، وبما أن المجرة ضخمة للغاية لم يصلوا إلى مصدرها، لذلك ليس لدى العلماء أي فكرة من أين تأتي هذه الدفقات القوية أو لماذا. النظرية الشائعة هو أن الانفجار قد يكون ناتجا عن النجوم المغناطيسية، وهي جثث مغناطيسية عالية للنجوم الميتة، لكن في الوقت الحالي يظل هذا مجرد نظرية. 3. لماذا الشمس حارة جدا؟ لا ينبغي أن يكون مفاجئا لأي شخص أن تكون الشمس حارة، إنها كرة نار عملاقة في السماء، ولكن سبب كونها ساخنة بقدر ما هو أمر غامض بقدر ما يتعلق الأمر بالعلم. فتبلغ درجة حرارة سطح الشمس 10,000 درجة فهرنهايت، ويمكن أن تصل الصهارة في البركان إلى 2300 درجة، ويمكن أن ترتفع شعلة الأكسجين والإستيلين إلى أكثر من 6000 درجة. لذلك هذا مثير للإعجاب عند مقارنته بالشمس. وهناك هالة الشمس، وهي المنطقة المحيطة بالشمس المليئة بالبلازما المحترقة، وهي أكثر سخونة من سطحها، فيمكن أن تصل درجة الحرارة هناك إلى 3 ملايين درجة. فلذلك إذا كان لب الشمس هو مصدر الحرارة، فلماذا يكون الجو أكثر سخونة من الخارج؟ حتى الآن لا أحد متأكد. وبغض النظر عن ذلك، تقدر الإشارة إلى أن الأشياء تزداد سخونة على الأرض. لقد حطم مصادم الهيدرونات الكبيرة الجزيئات معا، وفي لحظة وجيزة أحدث درجة حرارة تزيد عن 7.2 تريليون درجة، وهي درجة حرارة أعلى من المستعر الأعظم. 2. ماذا حدث قبل الانفجار العظيم؟ بدأ الكون كما نعرفه قبل 13.8 مليار سنة مع الانفجار العظيم. تمكن العلم من التكهن بدرجة معقولة من اليقين بشأن ما حدث في أجزاء من الثواني بعد حدوث الانفجار العظيم مباشرة. هذا كله مثير للإعجاب وجدير بالبحث عنه إذا كنت مهتما بمعرفة أصول كل شيء حرفيا على الإطلاق. لكن بينما يمكننا التكهن بما حدث بعد ثانية واحدة من الانفجار العظيم، فإن محاولة اكتشاف ما حدث قبل ثانية واحدة هي شبه مستحيلة. إن مفهوم ما قبل الانفجار العظيم يتحدى المنطق. إذا تخيلت ذلك، فمن المحتمل أنك تتخيل انفجارا، ومثل أي انفجار نراه اليوم فهو نقطة ثابتة تنفجر، ونحن نفهم كيف تعمل القنبلة، تنفجر وتتطاير الشظايا في الهواء. لكن الانفجار العظيم لا يمكن أن يعمل بهذه الطريقة، لأنه خلق الكون لم ينفجر في أي شيء، لأنه لم يكن هناك شيء حتى الآن. وتوسع الفضاء من الانفجار العظيم المفهوم لا معنى له، فلم يكن هناك فضاء فارغ أو كون منتظر، لم يكن هناك شيء، أو ربما كان هناك، ليس لدينا أي وسيلة لمعرفة ذلك. 1. كيف سينتهي الكون؟ نحن نعرف القليل عن بداية الكون، على الأقل اللحظات التي تلت بدايته، لكن المستقبل أقل وضوحا. كان اتجاه الكون موضع نقاش لسنوات، وليس هناك إجابة نهائية وشيكة. بعض التكهنات هي أن الكون ليس له نهاية وسوف يستمر، لكن هناك نظريات أخرى مفادها أن الكون لن يكون محظوظا على الإطلاق. واحدة من أكثر النظريات شهرة هي عكس الانفجار العظيم. تبدأ المجرات بحركات عكسية، أي يعود الكون للانكماش على نفسه من جديد، ثم تحدث ولادة جديدة للكون مرة أخرى، وتبدأ مادته بالتوسع من جديد، وهكذا تكون ولادة الكون متكررة. الاحتمال الآخر هو أن الطاقة المظلمة قد تكون قادرة على البناء بشكل أسرع من توسع الكون بمرور الوقت، مما يؤدي إلى تمزيق الكون بشكل فعال فيما يسمى التمزق الكبير. وكل ذلك محاولات تفسير العلماء لمعرفة كيف سينتهي الكون. ولكن يقول تعالى في الآية 104 من سورة الأنبياء: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب، كما بدأنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إن كنا فاعلين. كما يقول تعالى في الآيتين 18 و 19 من سورة العنكبوت: أولم يروا كيف يبدأ الله الخلق ثم يعيده، إن في ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق،
ثم الله ينشئ النشأة الآخرة. إن الله على كل شيء قدير. من الآيات الكريمات نرى أن القرآن الكريم قد سبق كل هذه الأرصاد والدراسات الكونية في الإشارة إلى صورة انتهاء الكون الذي نعيش فيه، وهذا يبين الإعجاز العلمي الذي يتضمنه القرآن الكريم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.